منظر خرافي. تلقى الغابة كاملة بحال هذا المنظر، كاملة كاملة، حيت ان هذه المنطقة راه ما معروفاش بزاف. زعما يكون عمي محمد مات مسكين. تبارك الرحمن، اللهم بارك. شوفوا شوف، ما تسناش مني شي نهار غنمثل عليك ولا نكذب عليك باش نبان واعر ولا رجال الدرك. انا غنوريكم اخر حانوت اللي يمكن لك تقدم منه ولا بغيتي طيب الراس. كيكونوا البوليس لهي راه هو فين واقف كيشوف. مباشرة من رجعنا من الثلج، رجعنا من ايميلشيل، من بوتفرده، من اسروشه، الشلال ديال عين قصب راه رجع ليه الماء. وجيت اليوم باش نكتشفوا. انا دابا غير في الطريق، ولكن راه منين خرجت من الطريق راه يا سلام، عرفتوا غير خرجت من l'autoroute ما نعاودش لكم واحد المناظر خلابة. احنا دابا باقي كاع ما وصلنا لمدينة بن سليمان، لكن الطريق راه ما نعاودش لكم، راه كاملة ويدان. عرفتوا شي بلايص بحال هذاك الزرع اللي كتشوفوا هنايا، عرفتوا الويدان دايزين من وسط الزرع بحال هذا الشكل هذا، شي بحيرات يا سلام. صافي قررت غادي نبارطاجي معكم هذا الشيء ان شاء الله، باش اللي بغى يجي هنايا يجي يستمتع هنا بالطبيعة، راه يا سلام. نمشيو نصيلو صله الرحم مع عمي محمد، شحال هادي ما شفناه، تقريبا شي 6 شهور. غنمشيو نشوفوا الاجواء كي دايرة ونشوفوا الشلال. يلا بسم الله، توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الوجهة ديالنا فراه هي عين قصب، غابه عين قصب وشلال عين قصب. شوفوا تبارك الله المويهه، يعني انت غادي غير حدا المويهه، يا سلام الخضور هذا العام والطبيعة، مناظر خلابة. شوف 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 شوف، يا سلام يا سلام. مال في الطريق كندوز منا عافط، اليوم دايز منا بشوية كنتمنظر، قول لي دوز من حدا هذا المنظر وتعفط، لا. شوفوا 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 سبحان الله، شوفوا شوفوا، اللهم بارك، تبارك الله تبارك الله تبارك الله. شوفوا هاد الطائر هذا تا هو تيعيش مع هاد المويه عوادي واقيلا. شوفوا ولا منظر، شوفوا انسان الاخوان يحاول يستغل الوقت ديالو. بحال دابا انا اليوم ما عندي نهار خاوي، يعني ما بغيتش ندوزو في القهوة ولا في الدار. انسان يخرج باقل الامكانيات، كما كنقول لكم طوبيس، طاكسي، auto-stop، عيش الحياة، خرج الطبيعة. هي دابا غير حداك. شوفوا تبارك الله على بحر وسط هاد الغابة، شوف والله الا بحر، شوف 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 شوف، اللهم بارك، تبارك الله على بحر. كنتمنى اللي كيشوفنا اول مرة يشترك في القناة، ويدير j'aime la vidéo. اغلب ديال المشاهدات عندنا من يعني من ال TV في الاحصائيات، كلشي من التلفازه. هذا شرف لي انني يكونوا كيتابعوني ناس، يعني مادام كتسمع التلفازه فراه كتسمع انه automatiquement كتعرف باللي راه عائلات كيتفرجوا فيك، وهذا الشيء تيخليك دير واحد المجهود اللي مضاعف باش تعطيهم واحد المحتوى اللي في المستوى ويكون نقي. ولكن راه كاين واحد المشكل كبير، يعني اغلبية ديال الاخوة اللي كيتفرجوا من التلفازه فراه ما تيديروش like للفيديو، وهذا الشيء فراه تيحد من الانتشار ديال الفيديو. الصراحة ما نكذبش عليكم، مؤخرا هذا الاسبوع كامل وانا تنفكر منين جيت من ايميلشيل وهذيك الرحلة اللي حصلنا في الثلج وحصلنا في الشتاء، يعني درنا واحد المجهود جبار. يعني هذا المحتوى راه كيحتاج واحد المجهود جبار، وهاد السيمانة كاملة كنفكر، وليت كنفكر باللي غادي نحبس المحتوى الصراحة. درت واحد ال page فيسبوك، يعني وفي ظرف شهر طلعت ل 16 K، وكتلقى les likes، كتلقى التفاعل، عكس يوتيوب. يعني الناس دابا كيتفرجوا في التلفازه ولكن ما عندهمش منين يديروا like، يعني انسان كيتفرج وصافي ما تيدير لك لا like لا commentaire لا اشتراك. كما قلت لكم فراه هادشي تيعطي واحد الانطباع اليوتيوب بلي هذا المحتوى غير مهم صافي، وتيحد لك من الانتشار ديال الفيديو. يعني اغلبية الفيديوهات كيتبلوكاو لك في 5 K 4 K، كاين اللي كيتبلوكا في 2 K 2000 مشاهده، فيديو المخير كيوصل لك 40 K. صراحة هادشي تيعكزك وتيعكزك بزاف، كتولي تقول يعني انا تندير واحد المجهود كبير ولكن ما تلقاش التقدير على داك المجهود اللي تندير. كنتمنى اي واحد من هاد الناس اللي كيتفرجوا في التلفازه. ما فيها باس تحبس الفيديو ودير like من التليفون ودير abonner للقناة باش حتى حنايا نتشجعوا ونكبروا العائلة ديالنا باش نديروا رحلات اكبر. فراه هادشي راه كيحتاج مجهود كبير، لا من ناحية التصوير، لا من ناحية المونتاج، لا من ناحية المصاريف. يعني الناس اللي كيديروا المحتوى راه غادي يكونوا عارفين هاد الامور مزيان ومزيان بزاف. فراه الارباح اللي تنجنيو من هادشي فراه قليله وقليله بزاف. ما بغيتش نبقى نشكي عليكم وهذا، ولكن هذا الشيء راه واقع تنعيشوه. يعني انا كنحب ال domaine وبغيت نستمر فيه، ولكن الا كان الاهتمام قليل والناس ما مهتمينش بهذاك الشيء فراه كنقول ما كاينلاش. كنقول انا هذا الشيء تنعيشو، يعني ماشي داير انا كندير المحتوى، ماشي نقولوا انا كنخرج باش ندير المحتوى، لا انا كنخرج ليا وتندير المحتوى، ولكن راه كنولي نركز على المحتوى اكثر ما كنستمتع، باش نكونوا واضحين. فبهذا كتولي تقول عادي نولي نخرج انا ليا نستمتع هادي صافي، بلا ما ندير لا فيديوهات لا والو. Mais كاينين واحد الناس زوينين كيبقاو يتواصلوا معاك وما لحتي والو هاد السيمانه، ما لحتي والو، تعطلتي كذا هادي. فراه هذا هو السبب الاخوان، باش نكون واضح معكم الاخوان. يعني على الاقل عطيونا غير les likes. هذه هي الدخلة ديال مدينة بن سليمان. فراه الغابة اللي غادي ليها اولا المنطقة ديال عين قصب اولا شلال عين قصب، فراه كدوز على بن سليمان، وهذه راه هي الدخلة ديال مدينة بن سليمان. بالنسبة للناس اللي غيشوفوا هذا الفيديو غيبغيو يجيو لهذه المنطقة، بن سليمان فراه واحد المنطقة اللي زوينة وزوينه بزاف، مدينة هي راه تاريخية، عندها بنايات شوفوا كيفاش دايرين قدام، داكشي بالقرمود. صراحة مدينة بن سليمان كتجيني انا محقوره محقوره اعلاميا. فراه واحد المدينة اللي زوينة الصراحه، ومدينة هادئة دايرة بها الطبيعه، راه تنصنفها انا من المدن السياحيه، راه غير الاهتمام اللي ما كاينش فيها، الويدان فيها الغابات فيها بزاف ديال الامور. كنتمنى يكون واحد الاهتمام اكثر بمدينة بن سليمان. المنطقة اللي غادي ليها فراه كتلحق لهذا ال rond-point هادي، انا ن partager معكم باش اللي بغى يجي يكون عارف. انا دابا راه جيت مع l'autoroute، ها انت كتبان لك هادي الرباط، كتبان لك سيد البطاش الرماني، صافي كدور مع الدورة ديال سيد البطاش الرماني، راه هي بن سليمان البلاكه ديالها. كاين هنا واحد القف كيكونوا البوليس لهي، راه هو فين واقف كيشوف فينا. ها هي البلاكه ديال مدينة بن سليمان. يعني راه كاملة تبارك الله جرادي، كاملة ويدان، كاملة طبيعة، داكشي يا سلام. والناس ديالها راه ظريفين ومسالمين. كنقدموا التحية لهم من هذا المنبر. وملي كتوصل هنايا فراه كتكون خرجتي من مدينة بن سليمان، كتدخل وسط هاد الغابة زوينة، كاينين قهيوات بحال هكا في الطريق موالين القهوة، وكاين واحد الحانوت هو الاخر اللي غادي توصل ليه، كيمكن لك منه تقدى كاع داكشي اللي خاصك الا بغيتي تمشي للغابه تمايا، حيت تما كاين الغابة زوينة فيها تقدر تخيم تما، مسموح ب les tentes، الطبخ تما مسموح، دي معاك الفاخر، دي معاك اللي بغيتي طيبة، يا طاجين يا كلشي. وكاين عمي محمد اللي غاديين عنده، اللي عنده بحال المأوى صغير، فيه قهوة، فيه كاينين بيوتا كيتكراو، كاينه واحد البارطمات هي كتكرا بالنسبة للعائلات اللي بغاو يجيو يباتوا. ولكن انا غنوريكم اخر حانوت اللي يمكن لك تقدم منه الا بغيتي طيب راسك. يعني عنده الفاخر، عنده ال dessert، عنده الخضرة، عنده كلشي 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 الا اللحم. اللحم خاصك تجيبو معاك ولا الدجاج ولا داكشي، اما الشيء الاخر كلشي عنده، اللوز، قرقاع، التمر، الماء، كلشي كلشي، اي حاجة تخيلها غادي تلقاها عند هذاك الحانوت اللي هو اخر واحد منه. غادي تدخل لواحد الطريق اللي واعرة، عرفتو، غادا غير وسط بحال هاد الشكل، غادا وسط مغوله. المهم غادي نوصلوا تما وغادي ن partager معكم هادشي كامل، باش الناس اللي بغاو يجيو يكونوا عارفين الامور ويضبطوها. هاد الفيديو فراه ممكن غادي يتحط في شهر رمضان المبارك، فراه من هاد المنبر كنقول لكم رمضان مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وبجميع المتمنيات ديالكم. وباذن الله فراه غادي تكون واحد الرحلة، يمكن في الاخر ديال رمضان، يمكن نهار العيد. هادشي انا كنقولوا لكم راه حنا دابا في باقا شي يومين ويدخل رمضان كيتصور هاد الفيديو. هادشي في حاله بقينا حيين، فراه كنقولوا دايرين واحد ال programme اللي غتكون واحد الرحلة اللي اسطورية بزاف. ممكن يكونوا معنا شي اصدقاء جداد، شي صناع محتوى اللي معروفين. المهم كنحاولوا نوجدوا واحد الحاجة اللي كبيرة ان شاء الله، اللي غادي نعيشوها في ما بين السيمانة الاخرى في رمضان والسيمانه اللي ورا رمضان، يعني نقدروا نشاركوهم كاملين. غنشوفوا فيها بلايص اللي ما معروفينش عاوتاني، غنكتشفوا مناطق اللي ممكن تمشي ليهم، غنكتشفوا بزاف ديال الامور. كما كيقولوا خليوكم على القرص، تابوناو في la chaîne باش توصلوا كاع الجديد. حاولنا نبدلوا المعدات، شرينا matériel، شرينا بزاف ديال الامور اللي غادي يعاونونا ان شاء الله في الرحلات ديالنا. والتوفيق الاكبر كنتمناو من الله، وكنتمناو الدعم ديالكم الاخوان. اما بالنسبة للحانوت اللي قلت لكم فراه هو هذا، ها هو كما كتشوفوا اللي داير هذا الرايات ديال المغرب الفوق، وديما مغرب، ديما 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 مغرب. غادي نوقفوا ناخذوا من عنده شي لعيبات، غادي تشوفوا نيت الامور كي دايرة. غادي يقدر يرجع marche arrière ويدير لنا شي كارثة. المهم ندخلوا هنا صافي، هو هذا الحل. وقفنا خدينا شي لعيبات، الصراحة وقفت على قبلكم باش نبارطاجي معكم شنو كاين، ولكن خديت جوج بنانات وخديت تفاحة وخديت جوج بعويدات، ولكن داكشي تبارك الله عنده qualité. تفاح حمر داك المزيان، بعويد ناضي، بنان على قد الحال، 10 دراهم مزيانه والله الا مزيانه. شوفوا تبارك الله، شوفوا صافي. عوض ما غادي تمشي دابا مثلا مشيت تاخذ لي شي طاكوس ولا شي بانيني ولا شي لعيبة، تاع 10 دراهم فيها جوج بنانات، جوج بعويدات، تفاحة، ما تقدر كاع ما تكملهم كاع، وماكله صحية وداكشي زوين، بخير وعلى خير والله الا سيدي لا بخير وعلى خير. غتمشي رجال الدرك. السلام عليكم، تبارك الله بطل، تبارك الله. شوفوا لي المياه. انا غنبارطاجي معكم الدورة اللي غادي تدوركم الشلال اللي غادي لي باذن الله. الطريق راه كاملة متعه، كاملة حياة. حنا راه غاديين الخوت دقه دقه، يعني هذا النهار راه ديال الاستمتاع، حنا خارج انا نستمتع، وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم. الصراحة راه الكاميرا راه جبتها معايا احتياط، كما شفتوا راه بديت كنبارطاجي معكم، راه تا وصلت للطلعه ديال بن سليمان. يعني بان لي الطريق زوينة والماء موجود والحياة، قلت والله تنبارطاجي. علاش؟ حيت انا والله العظيم الاخوان وما تسالوني حلوف، لا كنبارطاجي معكم داكشي من قلبي، بحال خوتي، كنهضر معكم spontané عادي، ما كنديرش انا شي سكريبت كنوض نكتاب خاصني ندير نمثل شي لعيبة طحت ندير طق، لا ما عنديش انا داكشي. او تبارك الله على بحر، شوفوا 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 والله الا بحر تبارك الله، اللهم بارك. شوفوا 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 بحر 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 تبارك الله. هاي الدورة الخوت اللي غادي ندوروا معاها هي هادي، راه هي مكتوبة عين قصب، ها هي. دابا عاوتاني غادي ندخلوا غنلقاو واحد المتعة اللي خيالية، غندخلوا وسط جنة فوق الارض، غندخلوا وسط منا دابا. ها انتم كما كتشوفوا الطريق راه هي هادي صغيرة، ولكن راه المتعة اللي كبيرة. حنا ما كتهمناش الطريق، ولكن كتهمنا المتعة اللي غنعيشوا وسط الطريق. كما قلت لكم الخوت راه كنبارطاجي معكم انا spontané، بزاف ديال الناس كيبقاو يقول لي كتهضر بواحد الشكل، خويا راه ما تنمثلش، هذا باش نكون واضح معاك. لا عجباتك la façon باش كنهضر وعجبك المحتوى وعجباتك التلقائية ديالي، انا راه كنهضر بتلقائيه، ما حيت انا خارج تنعيشك معايا داكشي اللي تنعيش. الا بغيتي التمثيل سير تفرج في دوزام وتفرج في الرباط وتفرج في، كاينين اذاعات، كاين نيتفليكس، كاين بزاف ديال الامور، هذوك تيمثلوا وتيبينوا لك l'image وكذا. انا لا، انا تنعيش واحد الحاجة وتنبارطاجيها معاك، ما تستناش مني شي نهار غنمثل عليك ولا نكذب عليك باش نبان واعر ولا باش نطلع la chaîne ولا لا لا لا. انا خلينا غير بعاد الناس الدراوش. اللي قلت لكم الخوت، شوفوا لي اللهم بارك على بحيرة ولات، شوفوا العظمة ديال الخالق، هذا راه خصو يولي سد هنا. شوفوا تبارك الله، شوفوا ليه واحد البحر. اكيد نوقف. ويلي ويلي، ترى هاد الطريق اللي قاطعه، تبارك الرحمن تبارك الرحمن، اللهم بارك. شوفوا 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 شوفوا، هادي راه غير الطريق قطعت هاد البحر، هذا راه بحر، هذا راه تجي دابا. هادي انا كنقول انايا هادي غتبقى حتى العام اللي فات، هاد البحيرة ما غاداش اسي نوقفوا، ما يمكنش تجي هنا وما توقفش تستمتع ليا بهذا المنظر ولو غير 10 دقائق. شوفوا تبارك الله، شوفوا شوفوا ليا البحيرة قداش. شو هذا دابا راه ما راه مغطي بالتراب. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. شوف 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 شوف، وشوف تاني الجنب ديالك النوار والربيع وداك الشيء ديال الفلاحة، الله يبارك للناس في دوك الفلاحة ديالهم. شوفوا تبارك الله، سنين وانا كنجي هنا عمرني ما شفت هذا المنظر، سنين سنين. دابا هنا كنجي واحد 4 سنين مني كان عندي الموتور الصفر، البيكير بيدو، حيتاش كنتو كتسميو الموتور الصفر، حتى انا وليت كنقول ليه الموتور الصفر على الصفر. شوفوا تبارك الله، شوفوا شوفوا، عرفتوا مع داك البرد اليوم كاين شوية ديال الريح، كيبان داكشي بحال شي واد، بحال شي ساد، بحال تبارك الرحمن. يا ربي تبارك لينا في هذا الخير، الحمد لله والشكر لله. محمد مسدود، الدنيا كاملة خاوية، ما عرفتش شنو واقع، حيتاش مده كبيرة ما جيتش هنايا، ما عرفتش الصراحة. غادي نمشيو دابا نشوفوا شنو كاين، ما عرفتش. لا الطوموبيل ديال عمي محمد كتكون لهيه، المحل ديال المطعم كيكون محلول، ما فهمت والو. غنمشيو نشوفوا شنو كاين. normalement دائما كنلقى عمي محمد واقف هنايا ولا جالس لهيه ولا كيسمع الصوت ديال الموتور ولا شي حاجة، فراه تيخرج كلشي مسدود. الواد راه دايز، يعني الواد اللي تيهبط في الشلال راه دايز مجهد، ولكن عمي محمد كيكون جالس هنايا، ما فهمتش شنو واقع. الباب هنا مسدود، اوه الباب هي مسدود، فهمت والو. السلام عليكم. كلشي مسدود، فهمت والو. خرفان عايشين الحياة. نسول شي حد، كليب. الواد هذا هو الواد اللي تيهبط في الشلال، ولكن عمي محمد ما كاينش. هذا هو الواد الخوت اللي غنلقاوه دابا في الشلال تحت، ولكن راه ما فهمت والو. دوك هما الكليسات ديال عمي محمد اللي تيكريهم هنايا، ما فهمت والو والله، ما فهمت شي حاجة. سي نلقى شي واحد نسولو. عرفتي لحت الموطور لهي كلشي، صراحة جاني واحد الشعور في شكال، حيت موالف كنلقى عمي محمد كيستقبلني بهذيك الضحكة ديالو، مرحبا كذا. يا ربي السلامة، ما يمكنش ما يكونش عمي محمد. او عرفتي مع هذا الجو دابا هذا والحياة رجعت هنايا، يعني ما كاينش شي مشكل. هنا فين كنا كنجيو نجلسو نطيبو وكلشي، والواد كان ناشف سنين. ها هو الحمد لله الواد رجع، لكن عمي محمد فينا هو؟ قهوة مسدودة. c'est ضروري نلقى شي واحد نسولو. الوليدات فهمت حاجة، normalement كنا كنجلسو هنايا وكنجلسو لهيه، دابا راه البيبان مسدودين، البيبان لهيه مسدودين. ها نتوما الواد اللي كنا كنقولو كنا كنتمناو شي نهار يدوز هاد الواد بالماء ونكونو جالسين في الجنب ديالو وكلشي. الصراحة ما فهمت والو، عرفتو البيبان كاملين مسدودين. والله تضرني راسي بالله. عرفتو شنو هو معول غنجي هنايا غنلقى عمي محمد غنسلم عليه كدا، فين غبرتي هادي؟ الدار مسدودة. واه ها نتوما هاد الباب هو اللي كنا كنهبطو منو، كنا كنجيو نعمرو مثلا الماء من هنا كنهبطو، ما كانش هاد الزبل هذا مليوح هنا، داك الشجر ما كانش، كنا كنهبطو من هنا كنمشيو للكليسات. ما فهمتش والله ما فهمتش، كلشي مسدود كلشي مطرق. normalement حتى هادوك الطوموبيلات اللي كاينين لهيه دابا اللي مستاسيونين لهيه كيجيبهم عمي محمد هنايا لهاد البلاصة كيستاسيونيو، ولكن اليوم راه ما كاين حتى حاجة. واليوم normalement راه السبت، يعني هو عمي محمد كتجي في اي نهار كتلقاه، يعني كيكون دائما هنايا. بغيت شي واحد نسولو، بغيت زعما يكون عمي محمد مات مسكين. ما لا اله الا الله، ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش. دائما كنلقى هنا حتى هاد البلاصة راه خلات، شوفوا كي ولات يعني موسخه، ما كاينش فيها حتى الاثار ديال، يعني راه موده هنايا، بحال كان كيكون مفرش بعد التفريشه هنايا، كيكون مفرش التفريشه هنايا فين كيجلس، كتكون هنايا البراد، دار مسدودة. عمي محمد الخوت راه مريض، يلا تلاقيت دابا مع خوك، كنت مشيت كنقلب على ال réseau ما كاينش هنايا Orange، هو اللي عندي فيها la charge. راه هو كيبان لكم واحد السيد طالع، هذاك راه خوه. تلاقيت معاه لهيه، قلت ليه فين هو عمي محمد؟ قال لي عمي محمد راه مريض، قال لي مريض بزاف، قال لي ما كيقدرش ينوض. ايوا ما كرهتش نمشي نشوفو، ولكن ما بغيتش نديرونجي الناس، يعني تنحاول نعيط عليه مرة اخرى. الدار ديالو قال لي راه الفوق شوية وسط العروبية، تنرجعوا عنده مرة اخرى باذن الله، حيت هو ما كيسكنش هنايا دابا، كاينه الدار ديالو الفوق. وكما كتشوفوا القضية راه تسدات صافي. سولته قلت له واش واخا نخلي الموطور هنايا، بغيت نهبط غير نشوف الشلال. قال لي صافي ماشي مشكل، قال لي خليه راه ما كاينش اللي قرب لي واخا يبات كاع تمايا. صافي غنديروا واحد الهبطه. الصراحة هبط لي ال moral الخوت، والله تهبط لي ال moral. عرفتي موالف كتلاقى معاه كيعنقاك هادي، عنده هو كيهضر بهذيك اللغة العربية ديالو زوينة. والله الا كنت موحش وكنت باغي نشوفو مسكين ونبرك معاه كاع، ونقول ليه صاوب لينا شي طويجين ونريحو نتغداو انا وياه ونعيشو الاجواء ونبارطاجي معاكم البلاصة فين ممكن تجيو. ولكن للاسف ها هي ولات خالية، لا حول ولا قوة الا بالله. كنتمناو من الله اي واحد شاف هذا الفيديو يدعي معاه بالصحة والسلامة، ويدعي معاه بالشفاء، يتشافى باذن الله، ونرجعوا عاوتاني هنا ونعيشوا ديك الاجواء اللي كنا كنعيشوها كل عام. الحمد لله قدر الله وما شاء فعل. يلا نهبطوا دابا نكتشفوا الشلال باذن الله. الطريق ديال الشلال راه هي ديال الخوت، يعني كتبقى غادي مع جنب الواد. سمحوا لي غيكون الصوت ديال الريح شوية، ولكن صبروا معنا ما عندنا ما نديروا. الصراحة كنت ما هزيتش ال media mode، صافي نسيتها، مع طاح لي شوية ال moral. كما كتشوفوا الواد تبارك الله، هادشي كامل دابا راه كيهبط من الشلال. الطريق تخربقات دابايا، كانت normalement واحد الطريقة من لهيه. شوفوا هادي واش محبوسة، واقيلا محبوسة هادي، لا ها هي محلولة من هنايا. صافي كتهبط هنا، راه الشلال عقريب ما بعيدش بزاف. عرفتوا انا راه ما لابسش الحوايج ديال هادشي، ولكن حيت الشلال قريب قلت صافي بلا ما نجيب معايا الحوايج وداكشي نبقى متقل بهم. صافي غنهبط غنطلع على الشلال نبارطاجي معاكم، باش ما نطيبو حتى حاجة. انا غير جيت نكتشف الشلال اللي عمرني ما شفتو في حياتي، يعني مده وانا كنجي هنايا، فراه قلت نجي نكتشفو au même temps غنبارطاجي معاكم. الطريق تبارك الله راه زوينة، الخضوره في كل مكان. والجو راه ديال الشتا، يعني راه في اي لحظة تقدر تشدك الشتا هنايا. اصلا الصباح فاش خرجت والله الا l'autoroute اللي دازت عليا واحد 5 كيلومتر ديال الشتا مجهده، ولكن مشيت فيها. يعني هذا المطعم تخيلوا معايا كنا كندوزو عليه، كان قديم ولكن ما كانش خدام، كان خالي، ما فيش هاد ال panneau، ما فيش كراسة. دابا منين رجعات الحياة فراه هو رجع حتى هوايا، حيتاش كما كتعرفوا راه الماء هو مصدر الحياة. ها انتم كما كتشوفوا دابا الماء كيجيب الناس، والناس كيبغيو ياكلوا، شي هو نشربوا شي براد بحال والو. منين نطلعوا كاع نشربوا شي بريريد ديال اتاي هنايا، نتقابلوا شوية مع هذا المنظر، نستراحوا و même temps نشوفوا الطبيعة. شوف شوف خا الماء مخلوض، ولكن راه المنظر زوين. ها هي هنايا الناس اللي غيجيو، فراه كاينه واحد الهبطه اللي صعيبة وصعيبه، يعني كما كتشوفوا راه هابطة، يعني الا جيتي فراه حاول ترد بالك في الهبطه. اما الطلعة راه كتكون شوية محكم، الهبطه تقدر تزلاق، تقدر شحال من حاجة، حيت الارض دابا راه مغيسه، يعني الانسان يهبط غير بشوية عليه، ما يزرب ما والو. كما كتشوفوا فراه الدنيا خاوية، حيت ان هاد المنطقة راه ما معروفاش بزاف. هاد عين قصب راه قليل اللي كيعرفها، حيت هي ما كيوصلش لها نهائيا transport، الا لا مشيتي لبن سليمان خاصك تشد طاكسي كورسه يجيبك لهنايا. تبارك الله الخضوره. عرفتي واحد الاجواء كتكون وسط الغابة لتحت، اجواء خرافية. تقريبا راه غنوصلوا لهاديك البلاصة اللي فيها هاد الاجواء هادي. الحيوانات مستمتعين وسط هاد الغابة. فراه هاد الغابة باش زوينة، كتلقى البقر سارح، كتلقى بحال هكايا حمير، كتلقى بزاف ديال الامور. الغنم اللي لا، ولكن البقر تلاقيت معاهم شي جوج خطرات ولا ثلاثة، كتلقى البقر سارحين. شوف تبارك الله، هما عايشين الحياة هنايا مستمتعين، كيخافوا من والو دابا هادو. علاش؟ حيتاش ما كيعانيوش من العصا ومن داكشي، يعني عايشين هنا الحياة ديالهم. تبارك الرحمن. الحيوان اللطيف هو هذا الحمار، حيوان لطيف. شو مسكين، ها هو غادي يمشي. هذا مسكين باينة تا هويا قاضي عليه الزمان. دار راه شي رجل، هذا مسكين دار راه شي رجيله. عندك تركنا. الاخر تا هو، هادي حمار، هادي باينة مسكينه حامله. شو كرشه تبارك الله قداش. والشلال ها هو غير هنايا، يعني راه ما كتبعدش بزاف. الشلال ها نتوما كتسمعوا لي الصويت ديال الشلال، يعني خطوات قليله كتهبط وكتلقى هاد الجمال هذا. شوف شوف تبارك الرحمن. شوف ها منين تيهبط، ها الهبطه الاولى ديالو. اللهم بارك. شوف عاود تيهبط هنايا، خايفة لا نطيح. شوفوا لي عاوتاني المنظر. ودابا راه كيبقى غادي واد وسط الغابة، يعني واحد الواد راه طويل وحداه الطبيعة، يعني تقدر تبرك في اي بلاصة، طيب تمايا تعيش الحياة، داكشي يا سلام. من هنا هذا المنظر اللي واعر. شوف تبارك الله تبارك الله. نزيدو نقربو حداه، خايفة نطيح. لابس البيض وهاد الجاكيطه فيها deux faces، فاش كنت جاي في الطريق كدير face imperméable، ملي وصلت هنايا حيدت هذاك ال face ودرت هذا. تبارك الرحمن. شحال من عام وانا كنجي من هنا كنلقى الدنيا هنا ناشفة والو. شوفوا الحمد لله رجعات الحياة، اللهم بارك. مازال نطلعوا ليه نشوفوا ثاني المنظر كيفاش. نتوما المنيظر عاوتاني كيفاش كيبان من هنايا. عرفتوا الوقت اللي غيتنقى ثاني الماء هنا، ويلي ويلي راه الحياة. والغابه من الوسط راه فيها واحد المنظر اللي خيالي، راه كاملة كتلقاها بحال هذا المنظر هذا. شوفوا كاملة دابا غادا خضوره، الوسط ديالها كامل خضوره تبارك الله. شوف ها شو تبارك الله على المنظر هنا. انا والله العظيم الاخوان اللي قلت ضروري غيكونوا الناس، قلت ضروري غادي يكون شي حد هنا، غتكون شوية ريجه حكم اليوم السبت. واخا تسمعوا النباح ديال الكلاب هنا، راه الكلاب راه مسالمين، راه كتهبط عندهم كيتموا غاديين تابعينك، عارفين غادي تلوح لهم شي حاجة، غطيب شي حاجة. راه والشلال، شوفوا ديال المنظر، يا سلام. صراحة راه ما كرهتش انا دابا نتغول وسط الغابة، واخا بوحدي هنا راه كاين الامان، ما كرهتش نهبط دابا نتغول وسط الغابة، ولكني ما مستعدش. راكم عارفين الغابة الخوت، يعني كتبغي اللبس ديال الغابة، يعني السبرديله ديال surtout دابا كاين الزليق، حيت باقا الارض ما نشفاتش مزيان. ها نتوما المنظر كيفاش داير. راه ملي كتهبط دابا من هنايا كتزيد كتلقى لتحت واحد البلاطو خيالي، وغتلقى واحد الواد دايز من لهيه، وتلقى واد دايز من هنا هو هذا اللي هابط من الشلال، وكتلقى الغابة كاملة بحال هذا المنظر، كاملة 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 بحال هكايا. كنتمنى نكون قربت لكم الصورة كاملة ديال الغابة كي دايرة، قربت لكم المناظر، قربت لكم الطريق، وريتكم كيفاش تجيو. للاسف كنا كنتمناو هذا الفيديو يكون طول ونشوفوا عمي محمد ونجلسوا معاه ونعيشوا معاه الاجواء وديك الهضر ديالو، ويعاود لينا القصص والحكايات، ولكن للاسف كنتمناو ليه الشفاء من هذا المنبر. مازال غنعاودوا نجيو نزوروه، اكيد غادي يتشافى باذن الله وبسبب الدعوات ديالكم. ها انتم الخوت، اللهم بارك. شوف شوف ديال العظمة ديال الخالق في هذا المنظر. كنحاول ندرج الشعا باش يبان لكم الشلال مزيان. تبارك الرحمن، منظر خرافي. الشلال اللي غير معروف نهائيا، يعني كما قلت لكم تخيلوا معايا اليوم السبت والدنيا ما كاين حتى واحد، تلاقيت مع واحد 4 الناس طالعين كانوا كيديروا ال sport وما تبقى. تقدر تلقى شي حد لتحت في البلاطو، ولكن الناس تلقاهم قلال، حيت كون كانوا الناس كثار تلقاهم هنا كيتصوروا، تلقى شحال من حاجة كما كتشوفوا هنا. الدنيا خاوية تبارك. كنتمنى الاخوان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، كنتمنى وما تنساوش like الفيديو وتشاركوا في القناة. فرجه ممتعة، تسناو الرحلة اللي جاية باذن الله. تهلاو ليا في راسكم.